واعر. يجيني اللي قدام في دار الجباي اللي تحت شباك فيصل، عندي كلمتين باش تحكيهم معاك. يمشي شنو يا بنتي؟ قلت لك ايش كلمتين نحكي هذه. يمشي يا بنتي، يمشي يكبس عظامك اللي ندقدقهم لك. ما تدخلش اقعد غادي خلينا نحكي معاك. واه شبيك البارحة؟ ها؟ شنو تبهلل عليا؟ ها؟ شبيك نطلب فيك ما تهزش فيك؟ شنو أمي؟ يا أم تحكي عليها؟ انت عندك أم من قبلك عينين؟ ها؟ على بالك بيها أمك أنت؟ تقول لك ما ثلاثة خرج لي تخرج لي، تقول لي يوم تعالي لي وبتاع القايدة دي. ها؟ كلمتين شبيك ما هزيتش البارح الليل؟ ها؟ هزك النوم؟ شنو هزك النوم؟ اسمع، قاعد نسمع في حكايات انا المرسمين يريد الخيط هذايا لما نطيحو باز اليوم وغدوة لما نطيحو، لما متعرفش كي نطيحو اش باش يصير فيك. اسمعني بر برجلي بوزك بر البر، قلت لك سي وخذ يدي ترعش بر يا قطوسة، بر من قدامي تير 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 نمتي. جيب ربي روح، جيب ربي ريض روحك. كما داومني كما داومني كما داومني يا معلم، كما داومني يا ولدي. يعني تسقلني، هي تسقلنا.